سلام، اهلا بكم من جديد. في هذا الدرس سوف نقوم بشرح عن لي كونستركتور في سي شارب. دونك كريت سوليسيون كونستركتور. في هذا الكونستركتور بروغرام دوت سي اس اللي هو هذا كتشوفوا فيه. دونك هنا نجيو نضيفو كلاس، يعني نقوم باضافه كلاس اجوتي نوفو فايل كلاس فيد نسميوها فراير. فوالا، وبيان نسموها كلش ماجيسكول فراير. اوكي فوالا، كما راكم تشوفوا هنايا درسنا اليوم هو الكونستريكتور. انا كي كرييت كلاس، شوفوا واش كريا لي. هذه هي الكلاس تاعي صح، هذه الكلاس اللي كرياها. دونك في الكلاس هذيك راكم تشوفوا فيها كلاس فراير، يسميوها فراير. دونك الكلاس هذه اللي كرياها اوتوماتيكمون، شوفوا واش كريا معاها. هذه فونكسيون، نعم فونكسيون. دونك انا هذه نقول لك هي كونستريكتور. دونك هذه كونستريكتور. فوالا، هذه الكونستريكتور. كونستريكتور فونكسيون تيب تاعها بابلك، ما تستقبل حتى قيمه، ما تعمل حتى قيمه، انت اللي تعمرها. دونك الكونستريكتور هو فونكسيون سامبل كيما لي زوتر فونكسيون اللي تعرفنا عليهم، يتكريا اوتوماتيكمون مع لا كرياسيون تاع الكلاس. فوالا، خلينا يعني اعتمادا على الدرس السابق نروحوا للمين برينسيبال، نهزوا الكود تاعنا كيما تعلمناه، كيما شفناه المين بروغرام. زين نجيو هنا للمين بروغرام نكوليوه، يعني راح ننطلقوا من الدرس السابق. فوالا، وبيان سور في الفراير تاع الدرس السابق عندنا 3 ميثود و ان سول بروبريتي اللي شفناها، نهزوهم كذلك ونكوبيوهم في الكلاس تاعنا هذه، يعني الكلاس تاعنا الجديده. عادي جدا، يعني بهذا باش نربحوا الوقت، يعني اختصارا للوقت لا اكثر ولا اقل. دونك هذا عادي جدا. الكلاس تاعنا او دي بي كيما كريانا الكونستركتور، كولينا الكود تاعنا عادي جدا. دونك البيت تاعنا هو واش قلنا لي كونستركتور. فوالا، لي كونستركتور كيما شرحناها، كيما تعرفنا عليهم هاو شفناه، تكريا اوتوماتيكمون مع كيما تكريا الكلاس. هنا فراير بيان سور نروحو نجيو هنا المين برينسيبال ونبدلو، يعني الكلاس تاعنا يسميوها فراير، هذا اسم الكلاس. والماي فراير باغ اكزومبل ماي فراير تسميه ماي فراير، ما كاين حتى مشكل. يعني المهم الكلاس برك تشونجي الاسم تاعها، لازمك تغير اسم الكلاس. اسم الكلاس تبدل. فوالا، دونك حنا الكونستريكتور المهمه تاعو هو واش، يعني تقدر تطرح هذا السؤال. يعني المهمه تاعو هو الانيسياليزاسيون تاع الداتا في الكلاس. كيفاش تينيسياليزي داتا في الكلاس؟ نفرضوا باللي احنا الداتا اللي عندنا هنا وشو عندنا دي فونكسيون وعندنا دي فاريابل. الفاريابل اللي عندنا هو البرايس، اللي هو لاتريبيوت برايس، هذا هو الفاريابل اللي عندنا. نفرضوا احنا هذا الفاريابل عملنا له انيسياليزاسيون بهذه الطريقه. دونك انا ما حبش نعمل له انيسياليزاسيون يعني بهذه الطريقه، انا نحب نعمل له انيسياليزاسيون بالكونستريكتور، لانه الدور تاع الكونستريكتور في لي كلاس هو اللي ينيسياليزي لنا لي داتا. اذا كان عندك فاريابل 2 3 4 فاريابل، تقدر تعمل لهم انيسياليزاسيون بكونستريكتور 2 كونستريكتور 3 كونستريكتور كيما انت باغي. فرضوا باللي هذه لا فونكسيون كي تيب تاعها بابليك ويعيطوا لها فراير، تستقبل دابل برايس. فوالا، دابل برايس. واش تعمل هذه لا فونكسيون وبيا هذا الكونستريكتور؟ يعني غوسوا دابل كوم برايس كوم دابل، تعمل وش هو انيسياليزاسيون فيس لمن للبرايس. شوف يعني هنا البرايس تم عرضه. علاش تم عرضه؟ كما راكم تشوفوا تم عرضه لانه تم يعني النداء تاعو في الكلاس. ايماجينو يعني ما كانش هذا البرايس اصلا. شوفوا معايا اسك كي نقولوا دوت بي اسك يعطينا غير لي فونكسيون، لانه هو اصلا ما ديكلاريناش هنا، عندنا غير لي فونكسيون. دونك فيس لازم يعني يكون عندك فاريابل يعيطوا له برايس باش تقدر تعمل له، يعني باش تقدر تعمل له انيسياليزاسيون. دونك فيس دوت برايس اللي هو هنا يعني تكزيستا في الكلاس ضمن سكوب الكلاس فراير ايكال البرايس اللي جانا من الكونستريكتور. فوالا، واش معناتها هذه؟ معناتها الكونستريكتور تاعنا فوزنا له بارامتر كي سابيل برايس اللي هو هذا، هو معرف في الكلاس، ما كان حتى مشكل، معرف. درك هذاك البرايس هذا اللي معرف فوتناه في الكونستريكتور. هاو استقبلوا الكونستريكتور. كي استقبلوا هاوليك
واش ساويناه بهذا البرايس this price. يعني this price يعني هذا البرايس اللي تكزيستا وين في الكلاس. كي نقولوا this price this هذه معناتها ضمن هذا السكوب. كي نقولوا this يعني this price معناته ضمن سكوب الكلاس فراير. حوس لي دوت برايس، حوس لي على البرايس، هاو حوس عليه فتش عليه لقى هذا وسواه بالبرايس اللي قادم من الكونستريكتور. درك هنايا واش هو وكاين نجيو باغ اكزومبل هنا ما عندنا حتى انيسياليزاسيون البرايس، ما عندنا له حتى انيسياليزاسيون. ايماجينو هنا نديرو اكزيكيسيون ديريكت، واش حيعطينا؟ بيان سور ايرور. علاش ديريكتومون ايرور؟ انا متوقع انه يحدث ايرور. علاش؟ باسكو انت هنا قمت بتمرير بارامتر برايس وين في الفراير. يجي هنايا يجي هو واش يلقى حنا قلنا الكونستريكتور يتيكزيكيتا في لو مومون تاع نكريو الانستانس تاع الكلاس. حنا كرينا انستانس تاع الكلاس تيب تاعها نوع الكلاس اسم الكلاس فراير. واش هي؟ هاي ليك لا فونكسيون تاعنا فراير قوسين كيما يعني هذا النداء عادي، نداء عادي تاع اي فونكسيون كما تعلمناه. شوف يعني فونكسيون كيفاش نعملوا لها نداء عادي لي فونكسيون مي هي كونستريكتور تحمل نفس اسم الكونستريكتور. دونك هي عباره عن كونستريكتور هذه. دونك هنايا قال لك لازمك تفوت بارامتر. نفرض نفوتو 80 في هذا الكونستريكتور، نحفظوا العامل ابري نديرو اكزيكيت. دونك فوالا دونك تشوفوا نتائج عادي جدا، ما كاين حتى بروبليم. هي نتائج الدرس السابق يعني 80 هذه اللي كانت هنايا فوتناها وين؟ في الكونستريكتور فراير اللي هو هنايا يستقبل برايس ويعرفنا البرايس هذا اللي هنايا يساويه بالبرايس القادم من الكونستريكتور اللي هو هذا هو اللي قادم من الكونستريكتور. هي الكترفا يحكم هذه الكترفا يحطها هنايا ومن بعد ابري تهبط تولي هنا الكترفا هذه وش هو؟ تحمل ذيس برايس. يعني هذيك الكترفا هذا الذيس هو كما نقولوا حنا مؤشر راح يأشر على فاريابل برايس، يفتش عليه يفتش اوب يلقاه هنا. كي يلقاه هنا وش هي؟ يعطيه القيمه كترفا، وهو الشيء اللي تم عرضه هنا. هذا النتائج هذه هي. يعني ايماجينو درك معايا نكريو النوطه كونستريكتور كيما هذا الكونستريكتور نفرضوا بلي ما عنده ولا بارامتر. كونستريكتور وش هو؟ قلنا ديما هو اسمه اسم الكلاس. هذا هو الكونستريكتور اسمه اسم الكلاس. يتكريا اوتوماتيكمون كي نكريو كلاس ويتيكزيكيتا اوتوماتيكمون كي تيكزيكيتا لانستانس تاع الكلاس. فوالا ما شرحنا. فوالا دونك هذا قلنا يستقبل بارامتر ويعمل انيسياليزاسيون لي كيفاش نقولوا يعمل انيسياليزاسيون للبرايس اللي كاين في الكلاس ويوافقوا للبرايس اللي قادم من الكونستريكتور. ايماجينو دوكا نعطيو انيسياليزاسيون ديريكت. يعني هذا البرايس اللي كاين ذيس برايس يعني ذيس ضمن سكوب الكلاس البرايس اللي يتواجد هنا هذا وش به؟ اعطيه قيمه. انا نفرض نعطيه قيمه 20 يعني البري تاعو 20 الفراير. دوك هو وش هي؟ انت عندك هذا وعندك هذا، عندك دو كونستريكتور وهنايا انت فوت 80. هو وش يدير؟ كي تفوت 80 يعني فوت بارامتر، يروح يهز الكونستريكتور اللي فيه بارامتر. ايماجينو معايا نحيو هذه هنا. راح تقول لي نتايا نو علاش؟ باسكو في الدي بي كي نحينا البارامتر قال لنا الفراير يفوت بارامتر، لازمك تفوت له بارامتر. انا نقول لك لا دوك. علاش؟ نقول لك ما راحش يافيشينا ايرور. علاش؟ باسكو احنا عندنا دو كونستريكتور. من دام عندنا دو كونستريكتور يعني كونستريكتور يفوت بارامتر وكونستريكتور ما يفوتش. احنا واش درنا؟ تو سامبلومون هو افيشنا 19/9 يعني 20 يعني هو هذا وهذا الكونستريكتور. علاش ما هزش هذا؟ كي حطينا كترفا هنا هز هذا القيمه. درك كي ما حطيناش الكترفا هنا ما فوتناش بارامتر في الكونستريكتور راه هز بار ديفو هز هذه الفا. يعني البرايس هذا اللي كاين هنايا يسند له القيمه فا. يسند له القيمه فا ديريكتومون افيشنا النتائج. معناتو واش؟ معناتو نحيو سكرين هذه. معناتو انه كي يعود عندك دو كونستريكتور واحد عنده بارامتر والاخر ما عندوش، الكومبيلاتور راح يتعامل مع لي كونستريكتور في لانستانس دو كلاس هنا يتعامل معه عادي جدا. هنا ما فوتلوش بارامتر يروح يهز الكونستريكتور اللي ما فيهش بارامتر.
فوت له ان سول بارامتر يروح يهز الكونستريكتور اللي فيه ان سول بارامتر. ايماجينو دركا نفوتو 6 ونوريجستري، راح يهز يعني عادي جدا، يهز اللي يفوت بارامتر. فوالا راكم تشوف ها هي تقريب 6، يعني 6 هي هذه اللي فوتنا. دونك فوت له بارامتر يهز هذا، ما فوتلوش يهز هذا. وهذا واش نسميوه في لا بروغراماسيون سي اوفر رايت. صافي يدير كوا اوفر رايت. الاوفر رايت هي تعود عندك بليزيور فونكسيون. هنا عندنا دو فونكسيون يحملوا نفس الاسم وديفيرونت نمبر بارامتر. يعني هذا عنده بارامتر واحد، هذا الكونستريكتور ولا لا فونكسيون تحمل 0 بارامتر، عندك انوتر فونكسيون تحمل 3 بارامتر. دونك نفس الاسم فراير والديفيرونت نمبر بارامتر صافي يدير تختلف في عدد البارامترات اللي تستقبلهم. هنا 1 كاين انوتر فونكسيون 3، هنا 0. دونك كي تعود عندنا هذا الشكل تاع لي فونكسيون هكذا نسميوه اوفر رايت في لي فونكسيون. هذا راح نشرحوا عليه في دروس القادمه ان شاء الله. الاوفر رايت في لي فونكسيون اللي يكون عندهم نفس الاسم ديفيرونت نمبر بارامتر. المهم في هذا الدرس هو ان تعلمنا على لي كونستريكتور، وقلنا لي كونستريكتور هما يعملوا انيسياليزاسيون لي داتا كيما البرايس هنايا اللي موجودين في الكلاس من داخل الكلاس، ويتم ليكزيكيسيون تاع هذا الكونستريكتور ولا لي كونستريكتور اللي كاينين في لو مومون تاع لا كرياسيون تاع لانستونس دو كلاس. دونك يعني الكونستريكتور مفيد جدا، مهم باش نعملوا لينيسياليزاسيون تاع الداتا تاعنا اللي كاينين في الكلاس ونستعملوه يعني بكثره في لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. فوالا نتلاقي في دروس اخرى ان شاء الله بتفاصيل اكثر عن لي كلاس و لورينتي اوبجي.